من تعالى بسما نال جلالا نال جمالا من تعالى بسما نال جلالا نال جمالا أمور مرم سيم ماما من تعالى بسما محمد أكرم بعالي حميانا رجال حسن النساء رأي رجالي النساء محمد أكرم بعالي حميانا محمد نعم نسيم نعم الكريم نعم المقيم نور السماء الكريم نعم الكريم المقيم نور السماء محمد كاظم محمد قائد Sayyidina Muhammad jarnako ko def yalla mo fakure ci barke Cheikh ma fallam soppay yenen salatu sita bi manu sita tadi madana tisana aljanna jarim tadna yenen jibu sama Muhammad salatu sita bi manu sita tadi madana
على الأديب ما تنتهي أبي شيخ رفال على الأديب ما بتنتهي أبي Jika Imam Zainal Al-Biya Allah sahabat, saya ingat ya mangkama.